السلام عليكم طلاب المرحلة الرابعة قسم هندسة الطرق والنقل. اليوم محاضرتنا هي المحاضرة الثالثة من محاضرات Public Transportation. وهاي المحاضرة راح نتكلم عن الباس Priority Treatment اللي هي طرق يعني تحسين أو تشغيل الباصات بالميكسد ترافيك. يعني عندنا الباص دا يشتغل بالمناطق يكون بها ميكسد ترافيك، يعني ما عنده مسارات تكون ثابتة بالميكس ترافيك، يعني يتشارك مع المركبات الأخرى بنفس المسار. شلون راح نحسن من تشغيل الباصات في حالة إنه كان الباص دا يعمل أو دا يشتغل بالميكس ترافيك؟ فهنا هي طرق معالجة لتحسين تشغيل المركبات النقل العام، فنسميها priority treatment، يعني الأفضلية أو الأسبقية أو الأولوية لمرور الباصات في مناطق محددة حتى نزيد من سرعة الباصات، وبالتالي نقلل الديلي، وبالتالي نحسن من كفاءة النقل العام. فالباس professional treatment at intersection هسه طرق تحسين تشغيل الباص في التقاطعات. When buses operate in mixed traffic, the interference decreases bus speed and lower overall bus vehicle and person capacity. إذا الباص كان يشتغل عندي في مناطق اللي هي ما بيها تكون إلا مسارات محددة، يعني يشتغل مع الترافيك بنفس المسار، يعني ميكس ترافيك، يعني يشارك المركبات الأخرى بنفس المسار، فبهاي الحالة حيصير عندي تداخل مع المركبات الأخرى أثناء التشغيل، وبالتالي راح يقلل من سرعة الباص، ويقلل لي أيضا بالتالي يقلل لي من الفيكل كاباسيتي والبيرسون كاباسيتي. حكينا احنا شنو هي الفيكل كاباسيتي والبيرسون كاباسيتي. الفيكل كاباسيتي يعني عدد المركبات اللي عدد المركبات في الساعة، قد كم باص يمر خلال الساعة، هي هاي الفيكل كاباسيتي. البيرسون كاباسيتي الباص قد ينقل أشخاص خلال الساعة، هي هاي المقصود بها البيرسون كاباسيتي. The bus professional treatment described in this section compensate by moving or reducing source of delay, increasing bus speed. هسه طرق المعالجات اللي راح نتكلم عنها في هذه المحاضرة راح تتعامل أما بتقليل الديلي، نقلل الديلي أو نزيد سرعة الباص. When considering bus professional treatment, the total change in person delay, both for passenger in buses and for motorists, should be taken into account. يعني أنا يجب أن أخذ بنظر الاعتبار إنه أقلل البيرسون ديلي، يعني الشخص يعني من حيصعد بالباص وكان هناك مثلا أماكن مزدحمة، فإيش قد راح يصير عنده ديلي نتيجة استخدام النقل العام، فأنا لازم أعرف إيش قد أقلل من الديلي بالنسبة للباصز، وبالنسبة أيضا للموتورست، أيضا السيارات الأخرى. يعني أنا مثلا انطيت أفضلية للباص، أيضا قللت للديلي، لكن بالتالي هذا حيأكد على الموتورست اللي هي المركبات الأخرى اللي هي النقل الخاص، اللي أيضا هي راح يكون إلها حيزيد الديلي إلها في هذه الحالة. should be taken into account. Bus priority treatment to provide faster, more reliable bus operation, improving bus passenger quality of service. فإذا طرق أولوية أو الأسبقية للباصات حتنطيني تشغيل أسرع، و reliable bus operation حيعطيني تشغيل موثوق بأنه أنا أوصل بالوقت المحدد بالوقت المحدد للرحلة، وبالتالي أيضا راح يحسن لي من الكواليتي اوف سيرفيس اللي هي نوعية الخدمة للركاب. عندنا الطريقة الأولى اللي هي بواحدة من أنواع التريتمنت اللي هي signal priority، اللي هي الأسبقية أو الأفضلية للمرور. حننطي أسبقية أو أفضلية لمرور الباصات. فعندي نوعين سيستم، عندي bus signal priority measures as signalized intersection include passive system. عندي نوعين سيستم، عندي passive system وعندي active system. شنو الفرق بين هاي الأنظمة؟ ال passive system which are pre-timed treatment adjusted manually to determine the best transit benefit while minimizing the effect on other vehicle.
يعني هنا حتكون عندي سيجنال مخصصة فقط للترانزيت، لكن تكون بري تايمد يعني مسبقة التوقيت، يعني التوقيت هي محدد ويشتغل على أساسها الباص. هاي الأنظمة نصيح لها باسيف سيستم، يعني كفاءتها أقل من الأكتيف سيستم، يعني بيها كفاءة لكن أقل. الأكتيف system which adjusts the signal timing after sensing the arrival of bus. الأكتيف system يعتمد على نظام السنسينج، يعني المتحسسات، يعني هناك اكو متحسسات تكون في التقاطع. الباص راح من يمر، يعني إذا نيجي نشوف هاي الصورة هنا، الباص من راح يوصل للتقاطع، هنا اكو تشيك ان ديتكتور، هاي اكو متحسسات هنا بالطريق راح يعرف هنا اكو باصات، فهناك بهاي الحالة مباشرة راح تتحول إشارة من الديتكتورز إلى السيجنال كنترول، وبالتالي السيجنال كنترول راح يبدي ينطي أخضر للباصات حتى تمر بالتقاطع. وأيضا إذا نشوف صورة هنا نلاحظ أيضا بالتقاطع، نشوف إنه الباص بالتقاطع عندي مثلا هنا بخاصية البلوتوث أو الواي فاي، وهنا أيضا السيجنال بالتقاطع بواي فاي أو بلوتوث. فمجرد إنه السيارة وصلت للتقاطع راح تبدي تبث إشارة للسيجنالز، وبالتالي راح تبدي تتغير إشارة السيجنال تصير خضراء حتى تمر عندي الباصات، وبالتالي نسميها احنا active system، يعني اعتمادا على الطلب يتم تغيير السيجنال تايمينج. فالactive system table 1 list the most common bus signal priority system at intersection. راح ينطيني هذا التيبل، ينطيني النوعين اللي هو الباسيف priority والactive priority. bus signal priority measure can be passive يعني pre-timed يعني مسبق التوقيت. all active operated when bus is detected، أو active عندما يكون يتم الكشف إنه وجود أكو باص بالتقاطع، فيكون التوقيت حسب يعني حسب المتحسسات detected. فنلاحظ هذا التيبل 1 ده ينطيني التريتمنت اللي هي أما تكون passive أو active. هنا الباسيف حيكون عندي adjust cycle length يعني تعديل طول الدورة السايكل لينث، اللي هي بالتالي أنا راح reduce cycle length at isolated intersection، يعني راح أقلل من طول دورة الجرين بالتقاطعات اللي هي isolated. split phase راح يكون عندي توزيع مفصول لكل phase. apply multiple phase while maintaining original cycle length، يعني ممكن أطبق أكثر من طول بالتقاطع. air-wide timing plan، أني ممكن أنطي أكثر الخطط موسعة للتايمينج. professional progression for passes to signal offset، أيضا كلها هاي إلها علاقة بالتايمينج. وبايباس ميتر سيجنال، يعني ميتر سيجنال يعني أتجاوز السيجنال تكون اعتمادا على الميتر. باس use special reserved lane special signal phase all are rerouted to non-metered signal، يعني هنا الباصات تستخدم أما مسارات تكون مخصصة إلها، أو تستخدم signal phase، تستخدم أيضا فيسات أطوال تايم تكون مخصصة إلها. all are rerouted to non-metered signal، يعني يتم إعادة تدويرها إلى مناطق ما بها non-metered signal. الأكتيف برايورتي عندي الفيس اكستنشن، ممكن راح يتوسع عندي بهاي الحالة الطول، يعني الطول يجوز هو كان عندي 60 ثانية ممكن يصير أطول حسب المتحسسات، إذا يعني شافت موجود أكو باصات فراح يزيد الفيس بهاي الحالة. فنقيس فيس تايم. early state يعني يبدي مبكرا. reduce other face time يعني يبدي هذا بهاي الحالة من يشوف أكو مركبة راح يبدي مبكرا الفيس، بينما يقلل من بداية التايم لباقي الفيسات. special face addition of a bus face، إنه ممكن إن نضيف فيس إضافي إذا كان ما متوفر. وفيس suppression skip non priority faces. permission
condition or unconditioned. Unconditioned اللي هو pass phase began when all other intervals are satisfied، يعني يبدي الطور الخاص بالباصات في حالة جميع الانترفلز الأخرى هي متحققة، أو condition تحت شرط معين same as above except certain conditions are used to determine when the pass phase should begin. هناك حالات خاصة يشتغل عندها الباص، يعني ممكن يكون هنا تشغيل مشروط وهنا تشغيل غير مشروط. هنا التشغيل غير مشروط يعني يعتمد على الانترسكشن كونديشن، يعني إذا كان عندي تقاطع بفد أماكن معينة يكون بيها مرور مثلا للبيدستريان، فبهاي الحالة لازم يكون هنا تشغيل مشروط condition، أو إذا ماكو عندي كان مرور مثلا للبيدستريان فممكن يكون التشغيل هو unconditional. إذا للطريقة الأولى اللي هي الباسيف أنا ممكن أعدل من طول السايكل لينث بحيث إنه أقلل السايكل لينث فقط في الازوليتد انترسكشن، أو أشتغل سبلت فيس يعني أزيد عدد الفيسات في مع ثبات السايكل لينث، تبقى السايكل لينث ثابتة لكن ممكن إنه أنا أزيد أكثر، أنطي أكثر من فيس. والاير وايد تايمينج بلان إنه أنا ممكن أنطي أفضلية لمرور الباصات وباي باس ميتر سيجنال. إذا كلهن هذني كلهن تحت الباسيف برايورتي. أما الأكتيف برايورتي اللي هو أنا ممكن شنو هي المعالجات اللي ممكن أشتغلها هنا، إنه فيس إكستنشن أعمل على زيادة طول الطول الفيس، early start إنه يبدي الباص من أولا، special face إنه أنا أستخدم فيس خاص فقط للباصات، وفيس سيبريشن إنه هنا skip non priority faces إنه أنا ممكن هنا يعني أنا من انطيت priority أفضلية للباص لمرور الباص، فالمرور الآخر أو النقل الآخر اللي هو المتمثل بالسيارات هي هاي نسميها احنا نون برايورتي، لأن احنا ما يعني ما انطيناهم أفضلية. فهنا بهاي الحالة إنه أني ممكن أتجاوز عن الفيس الخاص بيهم وأعمل له سكيب، يعني ما يشتغلون، وأني أتجاوز هذا الفيس الهم ويبدي يشتغل فقط الباص بهاي الحالة. ومثل ما قلنا هنا أيضا التشغيل المشروط وغير المشروط. طبعا هناك محددات لتشغيل هاي الأنظمة سواء كانت باسيف أو أكتيف. إذا كانت باسيف فالمحددات إنه هي تم تطبيقها عند الازوليتد انترسكشن، يعني التقاطعات اللي هي تكون منعزلة أو مفصولة عن باقي التقاطعات، لأن إذا نظمنا هاي الطريقة بالتقاطعات اللي هي تكون coordinated، يعني تقاطع يكون يعتمد على الثاني، فبهاي الحالة حيسبب لي نوع من الديلي على باقي أنظمة النقل اللي هي تمثل بالنقل الخاص، وبالتالي ما راح تزيد عندي الحالة السوء على وبالتالي ما راح ينطيني level of service، بالتالي راح يقل عندي level of service وبالتالي ما راح يؤدي النتيجة المطلوبة. بينما ال active priority هاي الطريقة should be implemented only at intersection operation at less than capacity. محددات هاي الطريقة إنه تشتغل بالتقاطعات اللي تشتغل تحت الكاباسيتي، يعني مو تقاطع يكون مزدحم، لازم التقاطع يكون less than capacity. هاي طريقة الأكتيف. So that the change to signal timing whenever a bus passes through the intersection do not worsen the intersection level of service. وبالتالي يعني تغيير السيجنال تايمينج للباصات ما راح يؤدي إلى إنه يقلل لي من الليفل أوف سيرفيس للتقاطع، وهذا الغرض ليش إنه أنا أشغلها فقط بإنه هي فقط بالتقاطعات اللي هي تكون أقل كاباسيتي، يعني تكون تشغيل المركبات بها تحت الكاباسيتي. الautomated system that do not require bus driver intervention are preferable. يعني في حالة إنه أنا إذا أشغل الأكتيف فبهاي الحالة نفضل إن نستخدم الباصات اللي هي الأوتوماتيك، يعني يكون تشغيلها أوتوماتيك، ما يعتمد على السائق نفسه الباص درايفر، ما يعتمد على السائق، يعني السيادة تقود بدون سائق، يعني هكذا. بالتشغيل يفضل تشغيل المركبات اللي هي إنه السيارة يتم قيادتها بدون سائق.
since the driver may not always remember to activate the system. يعني بهاي الحالة الدرايفر السائق لازم كل ساعة يتذكر إنه يفعل النظام حتى يعبر من التقاطع، وهاي الحالة حتكون شوية مزعجة بالنسبة للسائق، فيفضل إنه هاي الأنظمة تكون هي automated system. When coupled with two-way data connection، يعني هاي الطريقة حتكون مصاحبة لي إنه يجب أن يكون بيها two-way data communication، يعني يجب أن يكون هو automatic vehicle location. automatic vehicle location يعني تحديد موقع المركبة وين، اللي قلنا هو باللوب ديتكتر يحدد لي موقع المركبة وين. و two-way data connection مثل ما قلنا انه هاي يعني بيها واي فاي او بلوتوث، يعني two way يعني السيجنال بيها communication والمركبة بيها communication، يعني اثنينهم بيهم واي فاي او بلوتوث وهكذا، حتى ممكن تشغيل هذا النظام. on bus priority system can be set at active to activate signal priority only when a bus is behind schedule، فبالتالي يتم تشغيل الباص تبعا للوصول المركبة. عندي أنواع أخرى أيضا من طرق التشغيل، مثلا عندي queue bypass. queue bypass allow buses to avoid a queue of vehicles such as those that develop a signalized intersection or freeway run meter by providing a special lane. queue bypass lane can be shared with carpool and vanpool. يعني هنا إذا كان عندي مجموعة من المركبات اللي هي تكون queue of vehicles، يعني مجموعة مثل الطابور من المركبات يتكون بالتقاطع نتيجة وجود ازدحام، فحتى الباص يتجاوز هاي المركبات اللي هي الكيو اوف فيكل، يتجاوز هاي المركبات عن طريق توفير سبيشال لين، توفير ممر إضافي أو ممر خاص لعبور الترانزيت. وعادة هذا الممر يكون shared with carpool and vanpool. احنا الكاربول مثل ما قلنا اكو في بعض الأماكن يخلوا لها ممر خاص لعبور الكاربول والفانبول، فبهاي الحالة إذا كان هناك ممر خاص للكاربول أو الفانبول فممكن يتم استخدامه من قبل الباسز في حال عبور المناطق المزدحمة، مثل ما قلنا في هاي الأماكن اللي هي تكون بها queue of vehicle، فممكن إنه يتجاوز هاي المركبات عن طريق استخدام الممر الخاص بالكاربول أو الفانبول. الطريقة الثانية للتشغيل اللي هي queue jump. queue jump allow buses to move past long queue of vehicle at signalized intersection by using right turn lane or long offline bus stop. هنا queue jump أيضا تسمح للباصات إنه هي تتحرك أو تتجاوز إذا أيضا عندي كيو من الباص، كيو من المركبات وهي أيضا واقف الباص في مجموعة من المركبات، فممكن تسمح إنه بحركة هذا الباص إنه يتجاوز هذا الكيو من الفيكل بالتقاطعات باستخدام الرايت تيرن لين، يعني بيستخدم إنه الممرات اللي هي تكون على الجهة اليمنى يستخدمها حتى يعبر هاي المركبات، أو إنه ممكن يستخدم اللونج أوف لاين باس ستوب. إذا عندي أوف لاين باس ستوب ممكن أيضا يستخدمها حتى يعبر هذا الكيو، وبالتالي راح يقل عنده الديلي. نلاحظ هاي الحالة في هاي الصورة مثل ما نشوفه هنا، عندي هنا مثلا هذا هو الكيو موجود، وعندي هذا الباص هنا كان مكانه، فممكن إنه هو يستخدم الممر الأيمن، هذا هو الممر الأيمن، يستخدم الممر الأيمن ومن تالي يعبر التقاطع، وبالتالي هو يتجاوز هاي المركبات اللي موجودة. فإذا أنا أوفر له ممر إضافي هنا حتى يعبر اللي هو باستخدام الممر الأيمن. special right lane signal provide a green indication. هنا أيضا يتم توفير right lane signal، يتم توفير إشارة، يعني هنا يخلي إشارة لمرور الترانزيت. هنا يخلون إشارة لمرور الترانزيت الباصات، بحيث إنه الباص من إجا هنا بهذا الممر راح تكون الإشارة خضراء فهو راح يتجاوز التقاطع، لكن الإشارة حمراء لهاي المركبات اللي هي واقفة هنا بالبلوك، فبهاي الحالة هو راح يتجاوز التقاطع، وبهاي الحالة يقل الديلي عندي.
A special right lane signal provide a green indication for a brief time before the green for adjacent general traffic lane. يعني هنا أكو مثل ما قلنا إشارة راح تنطي فترة أخضر قبل إنه يبدي الأخضر للمرور المجاور، يعني المركبات الأخرى اللي هي موجودة بالبلوك بالكيو أو بالكيو موجودة بالكيو. The bus then exit the right lane and merge into the lane to the left and ahead of the other traffic will still stop for a signal. يعني بهاي الحالة يقول لك الباص هو عن طريق استخدام الممر الأيمن هو راح يتجاوز الكيو اللي هو من المركبات، وبالتالي راح يقدر يغادر التقاطع، بينما المركبات الأخرى راح تظل متوقفة بالإشارة. Alternatively, the bus can pull into the right turn lane on a red signal and proceed to a far side of lane bus stop on a green, avoiding the delay behind the queue in the regular lane of the intersection. وبهاي الحالة هو راح يتجاوز التقاطع، راح يتجاوز الديلاي اللي دا يحصل بالسيجنال، وبالتالي ممكن إن احنا نقلل الديلاي للباص باستخدام هاي الطريقة. نلاحظ بهاي الصورة هنا عندي اوفلاين باص ستوب مثل ما تشوفوها اوفلاين باص ستوب، وهاي هي الممرات لمرور المركبات. فإذا كان هنا اكو عندي ازدحام، يعني كان هنا طابور من المركبات، فممكن الباص انه يستخدم هذا الممر الايمن، يستخدمه حتى يعبر الكيو، وبالتالي يتقدم من خلال التقاطع. من خلال هاي الصورة الفرق بين الكيو باي باس لين وبين الكيو جام. نلاحظ هنا هذا تقاطع، هنا الباص موجود بالتقاطع، هنا يبدي يحمل الركاب passenger boarding during red، يبدي يصعد الركاب خلال فترة اللون الأحمر بالتقاطع، ومن ثم باس بول انتو ستيشن باي، من ثم يبدي الباص يبدي يتحرك يدخل إلى هنا نلاحظ إنه أكو ممر إضافي، يبدي يتحرك يدخل بالتقاطع، ومن ثم باس ميرج انتو جنرال ترافيك، ومن ثم يرجع الباص يرجع لمسار المرور الطبيعي. في حالة الكيو جام بنلاحظ هنا باسنجر بورد during red راح يبدي يصعد الركاب خلال فترة اللون الأحمر، ومن ثم باس ريسيف جرين before other vehicle راح يبدي يستقبل إشارة خضراء قبل المركبات الأخرى، وبالتالي يقدر يعبر التقاطع. لكن نلاحظ هنا ماكو ممر، هنا أكو ممر مثل ما نشوف، ومن ثم بعد هاي الحالة حنلاحظ إنه other vehicle proceed a few seconds later، وبالتالي حيعبر الباص وبعدين المركبات الأخرى تبدي تعبر التقاطع. لاحظ هنا الفرق بالكيو جام بالباص ستوب تكون قبل أن يدخل للتقاطع، لكن بالكيو باي باس لين الباص ستوب تكون بعد التقاطع، وهذا هو الفرق بين الطريقتين بالتشغيل. الطرق الأخرى لمعالجة تشغيل الباصات هي الكيرب اكستنشن. الكيرب اكستنشن يعني عمل تمديد أو امتداد للرصيف. Where street have curbside parking and high traffic volume, it may not be desirable for bus to pull to the curb to stop, because it must then wait for a gap in traffic to pull back into the travel lane. إذا كان عندي طريق وهذا الطريق برصيف دا يستخدم مجموعة من المركبات للتوقف، يعني بي باركينج عندي، وأيضا بهذا الطريق بهاي ترافيك فوليوم بحجم مروري عالي، فإذا هنا غير مفضل للباصات إنه تتوقف على جانب الرصيف تستوب، تتوقف على جانب الطريق، يعني بهاي الحالة من توقفت حتى تصعد أو تنزل ركاب راح تحتاج إنه تنتظر wait for a gap، تحتاج إنه تنتظر جاب معين بالترافيك حتى ترجع تدخل مرة ثانية للترافل لين، لأن يصير عندي حجم مروري عالي فماكو مساحة مخصصة ممكن بساعة إنه الباص يستخدمها حتى يدخل للترافل لين، حيكون كله مزدحم، فبهاي الحالة يحتاج إنه ينتظر جاب wait، يعني حتى ينتظر حتى يقدر يدخل للترافيك مرة ثانية. فبهاي الحالات ممكن إنه أنا أعمل تمديد أو توسعة للرصيف. الكيرب تعمل تمديد أو توسعة للرصيف بحيث into the parking lane so that the bus can stop in the travel lane to pick up and discharge passenger. فبهاي الحالة إنه الباصات ممكن تتوقف بنفس المسار اللي هو الترافل لين حتى تنزل وتصعد ركاب.
The additional area curbside can provide a clear area to load and unload wheelchair passenger in compliance with ADA. هنا يقول لك هاي المساحة الإضافية راح تساعد إنه أنا أيضا أحمل الأشخاص اللي هم المعاقين أو الأشخاص اللي ذوي الاحتياجات الخاصة بالاعتماد على المواصفات الخاصة بهم اللي هي ADA. إذا نلاحظ هنا مثلا عندي هنا هاي مثل ما تشوفون هاي أيضا هي باص ستوب، وهنا الكيرب سايد أنا ممكن أمددها، يعني ممكن أعمل لها امتداد. أو إذا نلاحظ هنا مثل ما تشوفون هنا هذا هو باركينج موجود، هنا مثل ما تشوفون أكو باركينج، وهاي هي الباص ستوب. هنا باص ستوب هي نسميها احنا فلاوتينج، يعني مو نظامية، هم خالين على شكل مثل المصدات نستخدمه على أساس باص ستوب. فبهاي الحالة أنا ممكن أمدد هذا اللين أو هذا المسار بحيث أو الكيرب هنا بحيث إنه يستخدمه الباص. وإذا نلاحظ هنا هذا الباص هاي هنا مثلا ذوي احتياجات الخاصة بحيث يوفروا لهم وسائل للصعود والتنقل من المركبة. فإذا curb extension also create more on-street parking. بهاي الحالة إذا أنا أشتغل curb extension سويت extension يعني للرصيف، حيصير عندي بهاي الحالة on-street parking أكثر، يعني حيصير عندي more on-street parking. As the area before the bus stop. As the area before the bus stop previously used for buses to board to the curb now can be used for additional parking. يعني هاي المساحة كانت مخصصة للباص ستوب سابقا، هي الآن ممكن تم استخدامها للباركينج. If there are bicycle lane, they can be routed around the curb extension. إذا كان هناك أكو باص لين أيضا ممكن إنه هي يكون تدويرها، يعني ممكن إنه هي يتم تشغيل البايسكل خلف الرصيف. But this can introduce potential bicycle pedestrian conflict. لكن هذا ممكن يسبب لي تعارضات بين البايسكل والبيدستريان. At intersection, curb extension benefit pedestrian by reducing the width of the street to cross. وأيضا بالتقاطعات الكيرب extension حتعطيني فوائد إنه هي تقلل لي عرض الطريق اللي ممكن البيدستريان يعبون، يعني عرض الطريق راح يتم تقليله لأن أنا سويت كيرب إضافي. هذا حيكون فائدة بالنسبة للبيدستريان. إذا نريد نشوف البايسكل يعني شلون يتم استخدامها، إذا نجي نشوف هنا مثلا هنا مثل ما نلاحظ في هذه الصورة هاي هي البايسكل لين. هاي الممرات هنا تكون خاصة فقط للبايسكل لين، تكون تقع خلف الباص ستوب. هاي هي الباص ستوب مثل ما نشوف هنا، وهاي الممرات الخاصة بالباص لين. أيضا هاي صورة أخرى هنا توضح لي هاي ممرات خاصة للباص لين، وهاي هي الباص ستوب، وهاي هي الممرات الخاصة بالباص لين. هاي الصورة أخرى أيضا توضح لي هاي هنا المكان اللي هو يستخدموه البايسكل، وهاي هي الكرب مثل ما نشوفه extension تكون عادة يمدوها طويلة. وبهاي الحالة مباشرة الباص راح يتوقف هنا on travel lane. البوردينج إسلام significant parking activity, stopped delivery vehicle, heavy right turning traffic volume and other interference often slow traffic in the right lane of street with multiple lanes in the same direction. يقول لك في حالة إذا أكو باركينج أو توقف مركبات اللي هي خاصة بالتوصيل، أو نتيجة وجود مرور عالي على الرايت تيرنينج، وجود مرور عالي على الرايت تيرنينج، هم يؤدي راح يسوي لي تداخلات، وبالتالي راح يقلل لي يسوي سلو ترافيك، راح يسوي لي ترافيك بطيء على الممر الأيمن للستريت. وبهاي الحالة إذا كان عندي multiple lane بنفس الاتجاه، وبهاي الحالة buses may be able to travel faster in the lane to the left. وبهاي الحالة ممكن إنه الباصات تشتغل أسرع على الممر اللي هو الليفت. فإحنا ممكن نوفر boarding island بالممر الأيسر، يعني نوفر جزرة يصعد من عندها وينزل الركاب بالممر الأيسر. boarding island allow bus stop between travel lane، راح يسوي لي باص ستوب توقف نقطة توقف بين الممرات الخاصة بالترافل.
passes then can remain in a faster lane without merging to the right before every stop. يعني بهاي الحالة الباص ممكن يشتغل أسرع بشكل أسرع بدل إنه ما هو يستخدم الممر الأيمن. However, pedestrian safety must be addressed in conjunction with boarding island. لكن هنا يجب ناخذ بنظر الاعتبار pedestrian safety، يعني الأمور الخاصة بأمان المشاة يجب أخذ بنظر الاعتبار عند تصميم البوردينج إسلاند. يعني شو وقت أنا أستخدم البوردينج إسلاند؟ أنا أستخدمها في حالة إذا كان عندي significant parking activity, stop delivery vehicle و heavy right turning traffic volume. كل هاي حتأدي إنه يصير عندي slow traffic على الممر الأيمن، وبالتالي أنا راح أضطر إنه أستخدم الممر الأيسر إذا كان ينطيني بسرعة أعلى عن طريق توفير البوردينج إسلاند. إذا نشوف البوردينج إسلاند يعني هي نفس هاي البوردينج إسلاند، لكن هي هنا موجودة سبب الممر الأيمن، هي فقط إنه هاي البوردينج إسلاند راح تكون بالممر الأيسر، وبالتالي يتم استخدامها من قبل الركاب. لاحظ هاي الصورة، هنا عندي هاي الممر الأيمن اللي يتم استخدامه من قبل البارك. هنا كان قبل ما يسوون جذرة اللي هي بوردينج إسلاند بالوسط، مثل ما نلاحظ هنا تم عمل بوردينج إسلاند بالجهة اليمنى بالجهة اليسرى للطريق، وبالتالي يكون التشغيل أفضل. Person delay consideration. In many cases, provide transit priority involve trade-off among the various users of a roadway. A pass, queue, jump, a traffic signal, for example, provide a time-saving benefit for pass passenger, but causes additional delay for motorists, their passenger, bicycle, and some pedestrian. Any consideration of transit priority measure should include the net change in person delay to all roadway users as a result of the priority treatment. يعني هنا دا يقول إنه في حالة أنا وفرت أفضلية أو أسبقية بمرور الباصات، لكن هذا حيكون بشكل طبعا على جانب سلبي بالنسبة للترافيك الآخر اللي هو متمثل بالمركبات أو السكار، لأنه حيؤدي إلى حيكون بالتالي additional delay for motorists، حيكون بالتالي delay أكثر للمركبات الخاصة، وكذلك للركاب الخاصين بالموتورس والبايسيكل and some pedestrian. فبالتالي يعني هو شيء حيأثر على شيء، فبالتالي يجب أخذ بنظر الاعتبار كل العوامل بحيث such as cost, change in transit quality of service and local policies encouraging transit use. They should be considered. يجب أخذ بنظر الاعتبار، يجب دراسة الديلي اللي راح يتأثر، يعني ديلي للترانزيت والديلي للموتورس. لازم أني أعرف إيش قد راح يكون تأثيره على الثنين حتى أقدر أقرر أستخدم أي تكنيك من هاي التريتمنت الموجودة. نيجي عندي تيبل 2 راح ينطيني advantage و disadvantage لكل هاي التريتمنت اللي احنا حكيناها. التيبل 2 comparison of path treatment. عندي الطريقة الأولى اللي هي قلنا signal priority اللي هي راح تعطيني محاسنها إنه هي تقلل لي من الديلي وتحسن لي reliability، لكن مأساوئها شنو هي؟ risk interrupting coordinate traffic signal operation. هناك مخاطر عند استخدامها بالcoordinate traffic signal، مثل ما قلنا إنه استخدامها يكون عادة للisolated traffic signal وليس للcoordinate. Risk lowering intersection level of service if intersection is close to capacity. مثل ما قلنا إنه هاي الطريقة إنه أنا استخدمها للتقاطعات اللي هي تشتغل تحت الأندر كاباسيتي، لأن إذا اشتغلتها بالتقاطعات اللي تكون مزدحمة راح تأثر بالتالي إنه تقلل لي من الليفل أوف سيرفيس. require ongoing instruction coordination، يعني حتقلل لي من الcoordination المتداخل. Passes on cross street may incur added delay greater than the time saved by the favorite route. الباصات اللي هي على الكروس ستريت راح بهاي الحالة يكون لها delay إضافي greater than the time saved by the favorite route، عن الوقت اللي ممكن إنه هي تستخدمه في حالة إذا كان لها مسار مفضل. queue bypass reduce delay from queue at ramp. هاي محاسنها شنو؟ إنه هي تقلل لي من الديلي عند الرامب
middle or other location. مساوئها شنو؟ bus lane must be available and longer than the back of a queue. عادة الباص lane يجب أن يكون موجود وأطول من الكيو، يعني إيش قد عندي كيو من المركبات لازم هو يكون أطول من الكيو الباص lane الموجود. الكيو جامب بتقلل لي من الديلي at signal. وباس can leave work stop traffic. باس can stop traffic. الباص ممكن انه يتجاوز الترافيك الواقف، هاي محاسنها. لكن مساوئها شنو؟ انه right lane must be available and longer than the back of a queue. ايضا يجب ان يكون هناك ممر الأيمن موجود وأطول من طول الكيو. right turn or special transit signal required. يجب وجود signal خاصة بالright turn. reduce green time available to other intersection traffic. يجب تقليل الوقت الأفضل لباقي الترافيك الموجود بالintersection. bus driver must be alert for the short period of priority green time. الباص درايفر السواق يجب أن يعطون تحذير ل short period of priority green. يعني الباص درايفر السواق يجب أن ينتبهون لفترة التشغيل الأفضل حتى يقدرون يتحركون من التقاطع. الكيرب اكستنشن محاسنها انه هي reduce delay due to merging back into traffic. محاسنها انه هي حتقلل لي الديلي. increase riding comfort راح تزيد لي من الراحة بالriding because buses do not need to pull in and out of stop. لأنه بهاي الحالة هو ما راح الباص يطلع ويدخل للستوب مباشرة، هو على ترافل لين راح ينزل ويصعد ركاب. Increase on street parking by eliminating need for table associated with bus pull-out. راح يزيد لي من الاستخدام الخاص للon street parking. Increase space for bus stop. راح يزيد لي من المساحة الخاصة لاستخدام الباص ستوب بالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة. و reduce pedestrian street crossing distance. راح تقلل لي من عبور المشاة للطريق. بينما مساوئها شنو؟ انه هي require at least 2 travel lane in bus direction of travel to avoid blocking traffic while passenger board and align. راح تحتاج انه هي 2 travel lane، راح تحتاج 2 من الممرات الترافل لين باتجاه الباص اللي يتم التنقل به حتى يتجنب البلوكينج ترافيك. وبايسيكل لين require special consideration. يجب يتم هناك معالجة خاصة للبايسيكل لين. البوردنج اسلاند راح تزيد لي من سرعة المركبة by allowing buses to use faster moving left lane. بينما مساوئها require at least 2 travel lane in the bus direction of travel. بينما مساوئها انه هي تحتاج 2 travel lane باتجاه حركة الباص and a significant speed difference between the two lanes. ويجب ان يكون هناك فرق بهاي الحالة بسرعة المركبة بين التو لين. require more right of way than other treatment. راح تحتاج محرمات أكثر. pedestrian and ADA accessibility, comfort and safety issue must be carefully consideration. يجب أخذ بالنظر الاعتبار الأمور اللي تخص قضايا السيفتي بالنسبة للبيدستريان وبالنسبة لذوي الاحتياجات الخاصة. الباركينج ريستريكشن انه انا اعمل اعاقة بالنسبة للباركينج، يعني حدد من استخدام الباركينج. راح محاسن انه يزيد لي increase buses and auto speed by removing delay caused by automobile parking maneuver. انه انا حيحسن لي من زيادة سرعة الباص والاوتو. بينما مساوئ انه ما significantly impact adjacent land use both business and residential. ممكن يأثر على الاستخدامات الأرض المجاورة سواء كانت business أو سكنية. work while ongoing enforcement. راح يحتاج دائما وجود يعني خلينا نقول دائما يحتاج وجود شرطة تفرض سيطرتها على المكان حتى يتم إعاقة استخدام الباركينج. الباص ستوب ريلوكيشن إعادة تحديد الباص ستوب. محاسنها إنه use existing signal progression to pass advantage. مساوئها إنه ما increase walking distance for passenger to transferring. يعني هنا ممكن إنه تزيد مسافة المشي للمشاة، لكن إنه هنا محاسن إنه ممكن تحسن لي من البروجريشن يعني التكرار السيجنال بالنسبة للباص. turn instruction exemption. turn instruction الإعاقة بأنه أنا أحدد التيرن
increase bus speed by eliminating need for detour to avoid turn restriction. إنه أنا حزيد من سرعة الباص عن طريق تحديد ما أخلي السيارات تستخدم التيرن، وبهاي الحالة راح تزيد عندي سرعة الباص. لكن مساوئها إنه potentially lower intersection of level of service، راح تقلل لي من level of service، والsafety issue يجب أن يتم أخذها بنظر الاعتبار. exclusive bus lane، إذا تم استخدام bus lane exclusive يعني ممرات خاصة للباص لين، هو حاسن إنه هي حتزيد لي من سرعة الباص وتقلل لي من الديلي وتحسن لي reliability وتزيد لي transit visibility، يعني يعطي مظهر أكثر رؤية بالنسبة للترانزيت، يعني يشوف ممر خاص فقط للترانزيت، الباقي أو الأشخاص راح يشوفون أكو وضوحية بالنسبة لهذا الاستخدام للترانزيت، راح ينطي اهتمام أكثر لاستخدام الترانزيت. مساوئها إنه traffic and parking effect of eliminating a travel or parking lane must be carefully considered. يجب أخذ تأثيره بنظر الاعتبار على الترافيك والباركينج، لأنه راح تحد لي من استخدام الباركينج، وأيضا راح تحد لي من عدد الممرات الخاصة للموتورست. أيضا مساوئها إنه هي تحتاج require ongoing enforcement، أيضا تحتاج هناك وجود قوة أو شرطة حتى تمنع، يعني حتى تسمح بهذا الاستخدام وتمنع الآخرين من استخدام هذا الممر الخاص لفقط الباصات. وفي نهاية هاي المحاضرة أحب أشوفكم هذا الفيديو اللي هو يخص الباصات. Bus can be very challenging. LA traffic is LA traffic, and if you're hopping on a bus, you're hoping to kind of avoid some of the stress of traffic. But this لاحظ إن الباصات تشتغل مع الميكس ترافيك. هنا الباص مثل ما نشوف إنه تجاوز البلوك ترافيك. هنا أكو ممر خاص لاستخدام الباصات. To really pilot that and showcase it in Los Angeles when we thought about the 50,000 daily riders that were going to be impacted as they approach downtown. Typically, as far as an implementation goes, we would need to do a number of studies to make sure transit lane in relatively quickly. نلاحظ الناس شلون المكان مزدحم. هنا يقول لك أكو وقت معين لاستخدام الباصات. نلاحظ هنا الطريق الآخر اللي يتم استخدامه قبل الرير. A lot of vehicles that only have one passenger in it, and a bus fully loaded of people can go way faster now that we're not stuck with all those private vehicles. Our surveys are showing that a third of our passengers are saying that they're saving up to 5 minutes, and another third of our passengers are saying they're saving over 5 minutes on this 1.8-mile segment of Flower Street bus lane. So you make a service reliable. يعني أنا إذا خليت مال خاص الباصات راح أزيد من الفيكل كاباسيتي، يعني راح نزيد عدد الباصات اللي تمر خلال الساعة إذا استخدمت exclusive bus lane. هنا الدفع مثل ما تشوفون بالكارت. هنا مثل ما تشوفون المركبة هنا اللي أمام ممكن إنه تحمل البايسكل، يعني بها خاصية إنه رفع البايسكل بالأمام من أمام المركبة.